دعوتك باسمك، أنت لي. يا رب أنت بتناديني باسمي، بجد يا رب بتناديني زي ما ناديت سمعان، بطرس، شاول، بولس، مرثا، مرثا، زكا، مريم المجدلية، حتى يهوذا الخائن. يا رب ده أنا لو ناداني حد مهم باسمي هبقى فرحان قوي وفخور. هو أنت تعرف اسمي؟ أما أنا واحد ضمن ملايين من البشر اللي خلقتهم. إن كنت تعرف اسمي فأنت تعرف سري، وإن كنت تعرف سري فأنت تعرف ضعفي وعجزي وجهلي، ولسه بتناديني باسمي. يا رب كلمتك أنت لي بتفرحني، لأني خايف أضيع من إيدك، خايف تسرقني الأيام والهموم والخطايا والاهتمامات. أنت لي بتفرحني، كأنك بتقولي مهما حصل أنت بتاعي وأنا عاوزك كده. أنت لي بتريحني، لأني كنت فاكر أنك بتختار الناس الأقوياء اللي عندهم إرادة صلبة، اللي زي بولس وماري جرجس ولمبا أنطونيوس. أنت لي اعتبرها وعد منك أنك ما بتسيبنيش أضيع أبدا. أنا يا رب خايف من نفسي، على نفسي، مش خايف منك. أنا عارف إنك بتحبيني، المشكلة فيا أنا. إمتى بجد أكون ليك يا رب؟ أكون ليك بأفكاري، ما يزوغش فكري بعيد عنك، ولا مشاعري تروح لحد غيرك، لكن كلها تكون حبي ليك، وكلامي كله يكون معاك وعنك. يا رب خليني ليك النهارده وبكره والى الابد.